ملخص كتاب روتين تنمية العائدات، فن زيادة عائدات تجارتك بنسبة 15% في 15 دقيقة يومياً. تأليف أليكس جولدفين، بصوت يحيى محمود. يشتري عملاؤك منتجاتك لأنها تسهل حياتهم وتمنحهم الراحة والسعادة، لذا من حقك الحصول على المزيد من الأرباح لقاء كل ما تقدمه لهم. هذه الأرباح ليست لك وحدك، فهي من أجل منح عائلتك حياة سعيدة ومنح موظفيك المكافآت التي يستحقونها مقابل جهدهم وتعبهم معك. قد يقول أحدكم بأن الحصول على الأرباح الكبيرة سيحتاج إلى كثير من الوقت والجهد والتكاليف الإضافية. هذا كلام غير صحيح، فمهمتي هنا تعليمك بعض الطرق والأساليب التي ستزيد أرباحك 15% مقابل عملك لمدة لا تتجاوز 15 دقيقة يوميا. هل تظن أن ذلك مستحيل؟ إذن أنت بحاجة إلى معرفة ما سأخبرك به فيما يأتي. الفصل الأول: تقنيات زيادة الإيرادات هي تقنيات بسيطة وسهلة ومجانية. لقد عانيت في بداياتي من قلة إيرادات المالية، وكنت أصلي يوميا لأتمكن من إطعام عائلتي. لذا في أحد الأيام قررت تغيير عاداتي، وبدأت باتباع عادات جديدة زادت من إيراداتي، وقررت تعليمها لعملائي الذين بدورهم تمكنوا من تحسين إيراداتهم. فصممت على إنشاء شركة لتعليم كل خبراتي للآخرين ليحسنوا أعمالهم التجارية. هذه العادات أو التقنيات الجديدة ليست صعبة ولا تأخذ وقتا طويلا منك، وهي مجانية بالكامل. في البداية عليك معرفة من هم عملاؤك وما الذي يريدونه. إجابات هذه الأسئلة لن تجدها على مواقع التواصل الاجتماعي، لذا عليك التواصل المباشر والفردي مع عملائك المحتملين لتجعلهم يتحمسون لتجربة منتجك أو خدمتك وينقلوا تجاربهم إلى عملاء جدد. ويمكنك استخدام البريد الإلكتروني الذي يسمح لك بالتواصل مع العميل وتقديم جميع التفاصيل له بطرق ممتعة. النقطة التي أريدك أن تركز عليها هم العملاء وليس المنتج. لماذا؟ الفصل الثاني: زيادة كمية المنتجات المباعة هي التي تزيد من إيراداتك. عندما تهتم بالعميل وتقدم له كل ما يحتاجه، فأنت بذلك تكسب ثقته وولاءه لك، وهذا ما سيساعدك على المنافسة والاحتفاظ بعملائك. فمهما كانت جودة المنتج عالية، فإن العملاء لن يهتموا بها بقدر اهتمامهم بطريقة تعاملك معهم. لذا فكر دائما بجذب عملاء جدد واجعلهم يشترون بشكل دائم منك، فهذا ما سيزيد إيراداتك. وتأكد بأنه كلما فهمت قيمة منتجاتك بشكل جيد زادت قدرتك على إيصال هذه القيمة لعملائك، وبالتالي تحسن من عملية التسويق. لعلك تتساءل: كيف يمكنني الاتصال بعملائي؟ كيف يمكنني إيصال قيمة منتجاتي وفائدتها لهم بشكل صحيح؟ هذا السؤال مهم للغاية. في البداية تأكد بأنك عندما تتواصل مع عملائك فإنك تقوم بتسويق منتجاتك وخدماتك لهم وليس بيعها. لذا اهتم بكلامك وتصرفاتك، واذكر تفاصيل منتجك بطريقة صحيحة، ولديك مساران لذلك. المسار الأول الاتصالات الفردية، وفيها تتواصل مباشرة مع العميل كإجراء مكالمة هاتفية معه. المسار الثاني الاتصالات مع شركة إلى العديد، وفيه تتواصل مع مجموعة من العملاء كأن تقوم بعمل ندوة أو عقد اجتماع معهم. واستخدام أحد هذين المسارين يوميا كاف لتحسين أعمالك. سأخبرك الآن بأحد أسرار زيادة الإيرادات ومفاده. نمو الإيرادات هو عمل استباقي. فما معنى ذلك؟ اقتباس: إن روتين تنمية العائدات مخصص لأي شخص مهتم بزيادة المبيعات: المالكون والرؤساء التنفيذيون والرؤساء ونواب الرؤساء والمديرون العامون ومندوبو المبيعات. الفصل الثالث: التعامل مع قضية واحدة مرتبطة بالعميل في اليوم
كافية لنمو الإيرادات. من أهم النقاط التي عليك الانتباه لها عند تنفيذ تقنيات زيادة الإيرادات الوقت، فأنت بحاجة إلى تخصيص بعض الوقت يومياً لتحسن إيراداتك. وأنا لا أطالبك بوقت طويل، فكل ما أطلبه هو 15 دقيقة يومياً أو أقل، تتفاعل فيها مع كل القضايا والأمور التي ستساعدك على تحسين مبيعاتك وزيادة إيراداتك. ويشترط أن تقوم بهذه الأمور قبل أن يطلبها العميل منك، مثل الرد على شكاوى العملاء أو وضع الأسعار والمواصفات للمنتجات. وجميع هذه الأمور يمكنك أتمتتها، ويطلق عليها اسم الأنشطة الاستباقية، وهي تساعدك على توفير الوقت. وأؤكد لك بأن تنفيذ نشاط واحد منها يوميا مدة 15 دقيقة كاف لنمو إيراداتك. كيف أعلم أن إيراداتي بدأت تنمو؟ توجد 3 مقاييس ستخبرك بذلك. أولاً، زيادة أسماء عملائك في قائمتك. ثانياً، انتظام تواصلك معهم. ثالثاً، زيادة انفتاح العملاء الجدد على منتجاتك ورغبتهم بالحصول على تفاصيل أكثر عنها وتجربتها. ومن الجيد استخدام شهادات عملائك الإيجابية باستمرار، لأنها تساعدك على تسويق منتجك أو خدمتك بشكل جيد. فمهما حاولت شرح فوائد منتجاتك لن تستطيع إيصالها كما يفعل عملاؤك. السؤال المهم الآن: ما هي التقنيات والأدوات التي ستساعدنا على زيادة إيراداتنا؟ الفصل الرابع: يمكن لكل شخص يتعامل مع العملاء استخدام تقنيات زيادة الإيرادات. قبل أن أخبرك بتقنيات زيادة الإيرادات، عليك معرفة نقاط مهمة. أولاً، يمكنك استخدام أي تقنية مناسبة لك. ثانياً، التقنية التي تناسبك وتمنحك النتائج التي تريدها كررها باستمرار. ثالثاً، استعملها يومياً مدة 15 دقيقة، وبعض التقنيات تحتاج إلى أقل من ذلك. رابعاً، تعد هذه التقنيات أحد أشكال الاتصال الفردي، أو من الشركة إلى العديد من العملاء. خامساً، يمكن تطبيقها من قبل كل من يتعامل مع العملاء كمندوبي المبيعات والمدراء. والآن يمكنك اتباع تقنيات نمو الإيرادات، إذ يمكنك مثلاً الاتصال بالعميل مباشرة كإجراء مكالمة هاتفية معه وجمع شهاداته وتجربته عن المنتج. انقل شهادات عملائك الإيجابية للبقية مباشرة كالاتصال معهم أو إرسالها عبر البريد الإلكتروني، وأنشئ دراسة حالة لكل تلك الشهادات بحدود صفحة واحدة. تفهم المشاكل التي يعاني منها العملاء، وضع حلولا لها، ثم انقل هذه الدراسات إلى موظفيك وبقية عملائك، واطرح السؤال التالي: هل تستطيع التقنية التي اخترتها زيادة مبيعاتي بنسبة 10%؟ واطرح سؤال: هل تعلم لعميلك لتدرك مدى معرفته عن منتجاتك؟ ولا تنسى أن تطلب من عميلك أن يمدحك أمام أحد آخر لتبدأ التعامل معه. وبصفتك مديراً، بادر بإجراء مكالمة استباقية مع عميلك لتعرف مدى رضاه عن منتجك. إضافة إلى ذلك، هناك عملية متابعة الأرقام السبعة، أي متابعة عملية عرض السعر للعميل، ويتم ذلك من خلال عملية ثلاثية الخطوات: إما بريد إلكتروني، ثم بريد إلكتروني، ثم بريد إلكتروني، أو بريد إلكتروني ثم بريد إلكتروني ثم مكالمة. استخدم خط يدك لكتابة الملاحظات وأرسلها للعميل، فهذا يمنحك ميزة تنافسية، لأنها تخزن في عقل عميلك بشكل أكبر. وتواصل أكثر مع العملاء الصغار الذين يستطيعون زيادة عمليات الشراء في المستقبل. وتذكر أن تنشئ قائمة تواصل اجتماعي خاصة بك تضم كل من عملائك الحاليين والسابقين والمحتملين. صنف تلك القائمة إلى قوائم أصغر لتستطيع التواصل مع الجميع بشكل أسهل. وإن طبقت جميع هذه التقنيات مسبقا فهنالك المزيد فيما يأتي. اقتباس: لا يوجد شيء يمكنك قوله عن منتجاتك وخدماتك يكون أكثر فاعلية مما يقوله عملاؤك الذين يدفعون الثمن. الفصل الخامس: التركيز المستمر على العملاء وسماع مشاكلهم يزيد من رضاهم.
إحدى التقنيات الأخرى التي يمكنك اتباعها إرسال رسالة إخبارية لعملائك لزيادة وعيهم وتوقعاتهم عن منتجك، ويفضل إرسالها كل أسبوعين. أنشئ ورقة بيضاء وهي مستند يحتوي على شهادات العملاء السابقين وعروض ترويجية وبعض التفاصيل المهمة من أجل مساعدة العملاء الجدد. وعند تصميم عروض تجارية، تحدث عن عملائك وتجاربهم وليس عن منتجك. أقم فعاليات خاصة لعملائك واجعلها مميزة وممتعة. احرص على الحقيقة في كل خطاباتك، وركز دائما فيها على عرض مشاكل عملائك واذكر حلولا مقترحة لها. استخدم فكرة الندوات عبر الإنترنت، فهي تسهل عملية تواصلك مع العملاء، وركز فيها على الحلول التي تساعدهم. يمكنك استخدام مقاطع الفيديو لإيصال رسائلك لعملائك بطريقة جديدة وممتعة، واستغل وسائل الإعلام المحلية والعالمية لنشر رسالتك وعرض منتجاتك. وللاستفادة من هذه التقنية، عليك إيصال إعلاناتك إلى قائمة عملائك المستهدفين. يمكنك رفع أسعار منتجاتك أو خدماتك بنسب بسيطة تتراوح بين النصف في المئة أو 1%، وبشكل متكرر على مدار سنوات. واعلم بأن معظم العملاء لن يلاحظوا هذه الزيادة البسيطة. ولا تنسى أن تعدل وتحسن موقعك الإلكتروني باستمرار، وأضف فيه شهادات عملائك السعداء، وارفق في نهايتها روابط منتجاتك التي قاموا بشرائها. يمكن توزيع هذه التقنيات على موظفيك اعتمادا على مسماهم الوظيفي. فمثلا يمكنك تسليم التقنيات التي تعتمد على الاتصال الفردي لمندوبي المبيعات. أما المدراء كمدير التسويق، يمكن منحهم التقنيات التي تعتمد على الاتصال المتعدد. الآن كل ما عليك فعله هو اختيار ما يناسبك والبدء بتطبيقه عمليا. وتذكر، لا يهم مدى جودة وكمال منتجك، بل ركز على زيادة أعداد عملائك واهتم بحل مشاكلهم. فقرة بارزة من الكتاب. يجب أن ننقل اتصالاتنا في العالم عندما يكون الوضع جيدا بما فيه الكفاية، وليس عندما يكون مثاليا، فالكمال يبطئنا ويجعلنا نفرط في التفكير، وفي النهاية مماطلين. الاتصال السريع والمنتظم والمتكرر هو المطلوب لتنمية الأعمال التجارية الصغيرة والمتوسطة الحجم. الخاتمة. وهكذا، إن أحصيت التقنيات الواردة هنا، ستجد أن أمامك 22 تقنية لزيادة نسبة الإيرادات، ويمكن استخدام واحد أو أكثر منها. فإن نالت الاستحسان يمكن تكرارها، وفي حال فشلها يمكن تجربة تقنيات أخرى. وتتميز هذه التقنيات بأنها سريعة، فلا تحتاج سوى 15 دقيقة يوميا أو أقل، وهي سهلة ومجانية. وفي المقابل تمنحك زيادة في الإيرادات بنسبة تتراوح بين 10% إلى 15%. إن جمع التغذية الراجعة الإيجابية والكاملة من العملاء أمر ذو أهمية جوهرية، واستخدامها وإيصالها إلى الآخرين أمر أكثر أهمية. الأمر الوحيد المهم والذي يجب التركيز عليه جيدا هو أن يعرف المزيد من الناس يوميا عن المنتجات والخدمات التي تقدمها الشركة، وكيف ستساعدهم في تحسين وتسهيل أمور حياتهم.